شويه الحريق حريق. كوكو لي زامي، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في افضل الاحوال. اللي كيشوف القناه ديالي اول مره، انا اسماء وهذه القناه ديالي، ومرحبا بكم معايا. اليوم انا متوتره شويه وعندي اول حصه في هذا الشيء ديال وجهي البيلين. انا اصلا باش ناخذ هذا القرار باش نمشي ندير هذا التقشير العميق او البيلين، بقيت كنفكر بزاف، حيت بزاف الناس خلعوني قالوا لي غادي يحرقك داكشي في وجهك. حتى المهم باش نحطكم في لا سيتوياسيون نشرح لكم مزيان. الا كتلاحظوا راه فيه واحد شويه ديال ليطاج هنا، غيكون واحد 3 ولا 4 ليطاج. المهم انا دابا راه ما دايره والو لوجهي. هاد الديرماتولوج اللي غادا عندها راه ماشي اول مره غنمشي عندها، راه ديجا مشيت دابا غادا عندها بوغ لا دوزيام فوا. حيت المره الاولى فاش مشيت درت كونسلطاسيون وخرجت ليا هاد واحد التريتمون ديال الليل باش كيحيد لي هاد ليطاج وباش كيوجد لي البشره ديالي لهاد الحصه هادي. المهم انا راه متوتره. انا علاش درت لكم هاد لا فيديو باش نعطيكم معلومات على هاد البيلين هذا، باش تعرفوا شنو هو، كيفاش كيدار، شنو هي المراحل ديالو، وعلاش اصلا تيدار. المهم هانتوما بلا ما نطول عليكم الهضره، غادي نديكم معايا ان شاء الله للكابيني، وغادي نشوف مع الدكتور الا بغات تعطينا شي معلومات وتقول لكم علاش كيدار وشنو هما واش عنده دي زيفي سيكوندير، واش عنده اعراض جانبيه. المهم غتخليكم معايا، غادي دوزوا معايا الحصه ديالي ديال البيلين، غنوريكم كلشي بلا ديتاي، وان شاء الله غادي نهضروا مع الدكتور وغتعطينا بزاف ديال المعلومات غادي تفيدكم بزاف. داكشي علاش انا درت لكم هاد لا فيديو هذا. بلا ما نطول عليكم الهضره، ليتس جو. Bonjour, ça va? Vous allez bien? دكتور بغيت نسولك عافاك قبل ما تبداي معايا، واش ممكن تشرحي لي شنو هو البيلين؟ D'accord. Alors, déjà la dernière fois, on t'a proposé deux trucs, le peeling ou le microneedling. Exactement. C'est ça. Alors, pour le peeling, on a qu'un التقشير الكيميائي. C'est un type d'exfoliation. بحال اللي كنقولوا التقشير الكيميائي، يعني كنقشروا بدي برودوي كي سون شيميك. D'accord. كيميائيه. Alors كاين بزاف الانواع ديال هاد لي برودوي، فيها لي زاسيد كيكونوا حمضيين، Ça marche. لي زاسيد دو فروي، كاين تي سي ا، كاين بزاف الانواع. بون جينيرالمون كنبداو نغوت شويه. الوغ جينيرالمون كنبداو بلي زاسيد دو فروي، وين كيكونوا كاين بزاف الاشكال بحال اللي قلت لك، وعلى حسب لانديكاسيون، على حسب شنو هي لا باثولوجي كون فا تريتي، زعما اللي غادي نداويوها، واش كحوليه، واش حب شباب، واش بغينا غير ان كو ديكلا، يعني بغينا ان الوجه يكون شويه صافي، بوغ ان راجونيسمون حتى هو، يعني بحال داك لي بتيت غيد، التجاعيد اللي صغيره حتى هي كنلعبوا عليها. دونك حتى هاد البيلين تينفع حتى التجاعيد اللي صغيره اللي كتكون تحت العين، اللي كتكون في المحيط ديال الفم، اللي كيكونوا يلاه بادين. داكور. كيعطي ان ليساج بحال ان في ان ليساج ديال لا بو. بون بيان سور ديما كنبداو بروغريسيفمون، كنبداو بان بيلين كيكون شويه دو سوبرفيسيال. بون ديجا باش نفهم لك، كاين 3 الانواع ديال لي بيلين، كاين سوبرفيسيال، موين، بروفون. بون لي سوبرفيسيال يعني سطحي كيبقى غير داك لاكوش لا بلو سوبرفيسيال ديال الجلده، حيت الجلده فيها بزاف ديال لي كوش، فيها بزاف طبقات. بون لو بيلين سوبرفيسيال بحال اللي كيقشرنا غير تبقى سطحيه كاع، يعني بريسك الجلد الميت اللي كنديروا بالكوماج عادي كاع. الوغ لو بيلين موين كنزيدو نهبطو شي شويه، لو بيلين بروفون اللي هو فريمون تري بروفون، التقشير العميق. هاد التقشير العميق دكتور امتى كنديروه؟ خص واحد كيكون اصلا مبنج، لان يعني كيكون في لو بلوك اوبيراتوار وكنبنجو الواحد لان ما كيقدش عليه حيت. وعلاش كيدار دكتور؟ بون هذا نقولوا على اننا يمكن نخدموا على التجاعيد اللي كيكونوا بلو ماركي، يعني كيعطي افي ليفتينغ يعني كيجبد شويه البشره، لان بحال اللي كتقشر، بحال اللي كتحك راسك، بحال سي اون برولور، بحال اللي كتبدا الجلده كامله وخصها شويه تبعيات، كتكون شويه صعيبه، كيبقى الواحد مخبع من الشمشه، لي كريم سيكاتريزون. داكوغ، يعني خصو يتبع تريتمون ويتخبى على الشمس او ميم طون. ان تريتمون كي شويه يعني خص الواحد يعرف على راسو على انه عنده واحد 15 يوم ديال لي كريم سيكاتريزونط ويتخبع من الشمس وبزاف د الحوايج.
دونك بون جينيرالمون حنا كنلعبوا على البيلين سوبرفيسيال كاع موين. الموين هو زعما اللي كتقدروا ديروا، هو زعما جينيرالمون هنا في لو كابيني في الاخر نقدر تخصو لو بلوك اوبيراتوار في واحد يكون بالنج، لان كيكون دولور هو الواحد ما يكونش يقدر. وهذا الموين هذا انا كانوا بزاف الناس انا بعدا خوفوني منه بيرسونيلمون، كانوا دي زيستيسيان كنقول لهم كيقولوا لي زعما غنديروا لك هذاك حتى هما في هذا الشيء ديال الاستيتيك تيديروا يعني عند لي صالون كيديروا واحد النوع حتى هما، ولكن انا كنخاف كنقول جو بريفير هكا هادشي يمشيو لاهل الاختصاص، يعني نمشيو عند الطبيب. بيان سور حنا ثاني كنشوفوا كنعرفوا شنو كنستعملوا، شنو هما البرودوي اللي كنستعملوا تماما، والانديكاسيون كتبقى اون انديكاسيون ماشي لازم تكون استيتيك، يعني اون انديكاسيون هي ثيرابوتيك، يعني الامراض يعني كنداويو تماما اكزاكتلي، ماشي لازم تكون شي حاجه هي تجميليه غير تجميليه. يعني كتكون شي حاجه سون دي تريتمون، يعني دوايات كومبليمونتير تكميليه للدوايات اللي ديجا كاينين بور دي باثولوجي. يعني الواحد اللي عنده الكلف راه الكلف سورتو من بعد الولاده كيولي بزاف كاين الولاده ولا من غير، يعني كيكون بعد ايريديتار ولا شي حاجه ولا بالنسبه لحب الشباب حتى هو ستان بروبليم. حب الشباب حتى هو مرض اللي هو صعيب الواحد يداويه جدا جدا، كيجيب الواحد كيجيب له الله ساهل، ولكن راه زعما. ومساله اخرى دكتور بغيت نسولك عليها سي بوبلي، واحد لانفلونسور شحال هذا كان حط دار واحد لايف في انستغرام وكان بان بان عنده الكلف، هو راجل كان بان بان عنده الكلف، وقال هو ميك اب ارتست، وكان قال بانه دار واحد الحصه البيلين ولكن ما خداش نصائح اللي مزيانه، او ما هو ما طبقش دوك النصائح من عند الدكتور، ومني خرج للشمس ناض ليه كيف ديك حاجه. داكشي علاش كنفضلوا على ان نحبسوا هاد البيلين في الصيف، لان هاد لي برودوي اللي كنستعملوهم ما كيتوالموش مع الشمس، والواحد صعيب تقول له في الصيف سورتو مع لا بلاج وهذا يتخبى وما يبقاش كاع في الشمس اصلا قاصحه. يعني في الصيف ماشي بحال في الشتاء، في فصل الشتاء ولا فصل هذا كيكون شويه جو بارد، كيف بحال انا في انفيرس كيتقلب عليه، فوقت ما يداوي له الكحوليه كيعاود كيخرج حاجه اخرى، كيزيد يكحل. اما داك البلايص كيكونوا كيزيدوا يكحلوا، دونك من الاحسن حنا كنوقفوهم كاع في هاد لابيريود الاستيفال في الصيف. دكتور كنتي قلتي لي اخر مره باللي غادي تزيدي شي حوايج تجميليه في العياده ديالك، كنت قلت لك علاش قلتي لي غادي نزيد بوتوكس فيلر شي حاجه بحال هكا. وي دونك بون كندير هادشي كامل عندي بديتي بون بغيت نسمح لي بغيت نكمل لك على القضيه تاع لي بيلين. كاين من غير البيلين كاين لي سوان ديال الميزوثيرابي والميكرونيدلين. كنت بروبوزيت لك داك النيس داك المره حيت البشره ديالك فيها حتى لي بور ديال المسام اللي المفتوحه، هادو كانوا عندي من لي تراس ديال الحبوب كان فيه في المراهقه ديالي وبقاو كيخليو لي بون كاين لي تراس وكاين لي بور كاين جوج محفوظين. بون هادو لي تريتمون ديالهم ممكن حتى هما نساعدو بالميزوثيرابي والميكرونيدلين. الوغ الميزوثيرابي شنو هي انا كنحقنو بواحد لاسورانس صغيره بزاف بحال ديال الانسولين بواحد المواد بحال لاسيد هيالورونيك، الحمض الهيالورونيك بالعربيه، يعني كنحاول نحقنوا البشره بشي حوايج اللي خاصينها اللي خاصينها كنكملوها. بالنسبه للمسام ولا هذا سي سورتو هاد لاسيد هيالورونيك. بالنسبه للكحوليه كاين دي برودوي ديالها. بالنسبه لحب الشباب يعني الحبوب الحمر حتى هما لي برودوي ديالها. دونك كنحقنوهم بحال اللي كندخلوا فعاد ما كنبقاو هي سطحيين بلا كريم بالكريمات كندخلوهم شويه لداخل. بون ميكرونيدلين عاوتاني سيت ان اوتر كونسيبت. الميكرونيدلين هو كندوزو بحال واحد الشويكات بزاف الشويكات صغيرين ميكرو بحال السميه ديالو. الوغ كندوزوها على البشره ديالنا. يعني ديجا ما كتحسيش بداك البيك ديالو نهائيا. يعني لا بقي انستيزيون لازم كندير واحد البوماده يعني بحال كنبنجو البشره بواحد الكريم. كنبنجو البشره بواحد لا كريم كتبقى بها واحد 20 مينوت. من بعد كنبداو لا سيونس كتحس بواحد شي حاجه كدوز لك فوق البشره صافي ولكن ما كتحسش بالالم. ماشي بالالم كاع. دونك كندوزوها سا بيرمي شنو هو لو بوت هو انه بحال اللي كندوزو داك الشوك كتستيمولي لا ستيمولاسيون بحال شنو نفسرها كتستيمولي داك الخلايا اللي عندنا لداخل ديال كتنشط الخلايا اللي هما سورتو الكولاجين هذا اللي كيعاونوا على ان الكولاجين دكتور هو ملي كيبدا يسالي تما فين كيبدا التجاعيد كيبانوا واش هو ملي كينقص التجاعيد كيبداو يبانوا. الكولاجين والاسيد هيالورونيك هادو كينقصوا حتى الاسيد هيالورونيك عندنا اصلا في البشره ديالنا. دونك كاين يعني كاين واحد المخزون كيبدا ينقص الفوليوم ديال البشره ديالنا كتنقص كيف داك بحال اللي كتكمش بحال الماء ما كيبقاش. وحتى النضاره حتى هي واقيلا التفاحه كتكون مزيانه كتكمش مع الوقت لان بحال ما كيبقاش
يبقاش فيه هذاك الماء ديالها وداك الشيء ديالها. دونك هاد الميكرونيدلين بحال اللي كنشرو داك الخلايا كيخدموا اكثر، يعني شحال ما يخدموا اكثر كتكون اون ميور سيكاتريزاسيون. بحال هو بغا هي البشره بوحدها كتجبد مزيان، بحال اللي كتسترجع الطفوله ديالها، لا جونيس ديالها، الحيويه ديالها. دونك حتى هما كيعاونونا على اننا كيجمعوا لنا لي بور ديالنا، المسام كيتجمعوا، لي سيكاتريس كينقصوا شي شويه. و اون ميم طون مع الميكرونيدين ممكن نزيدوا هاد لي برودوي ديال الميزو بحال اللي قلت لك الميزوثيرابي. هاد المواد كيكونوا عندنا كل انديكاسيون بالماده ديالها. كانت عندنا الكحوليه كنزيدوها، كانت عندنا المسام كنزيدوا. بالنسبه دكتور لهاد لا دوز اللي كتزيدوا ديال هاد المواد هادو اللي كيكملوا البشره وتعطيوها نضاره من جديد وحيويه، واش كيتزادوا في كل بيريود ولا كيداروا اون سول فوا في الحياه كامله؟ ممكن في الاول كنبداو دي سيونس، يعني مثلا 4 دي سيونس ما بين كل حصه بحصه شهر، 15 يوم حتى شهر. مثلا انا درت واحد 4 ولا 5 الحصص كنتهنى افي ولا ممكن بحال اللي كيبقى ان تريتمون دونتروتيان مره في العام باغ اكزومبل، مرات كاين حصه وحده في العام، بحال هي بحال ان اونتروتيان كيبقى بحال فاش كنديروا الفيدونج نتلص الطوموبيل. كاين بحال هكا. ميرسي دكتور، ميرسي بوكو، سي تري جونتي على هاد المعلومات والنصائح اللي عطيتينا. وحاجه واحده اخيره غادي نسولوك عليها سي بوسيبل، باش تنصحي البنات اللي كيديروا وصفات طبيعيه كثيره، مثلا كاين اللي كتبقى دير الخميره، كاين اللي كتبقى دير الخميره الحلوه ديك بيكين باودر، كاين اللي كدير بزاف لي برودوي وما عارفاش حتى لابو ديالها النوع ديالها، كتبقى دير بزاف خلطات. دابا الخلطات الطبيعيه تيقولوا زوينين ولكن عندهم دي زيفي افيك موديراسيون. اكزاكتومون. باش كتنصحي البنات؟ بون الخلطه الطبيعيه اي حاجه طبيعيه راه مزيانه، زعما ماشي غنقولوا الا ما نفعت ما ضراتك، ولكن خص الواحد يديرها بواحد بعد يعرف شنو هو النوع البشره ديالو من الاحسن. ما يدارش بزاف وما يكونش بزاف الخلطات، يعني ماشي كنديروا بزاف لي زانغريديون في خلطه وحده. داكور. ما كنعرفوش حنا شنو ممكن ان مثلا الحامض هو بوحدو مزيان، ملي كنخلطو مع شي حاجه اخرى كيتقلب ما كيبقاش الحاجه الا جات على حدها كتقلب ضدها. دونك الخلطات فريمون ما كنكونوش عارفين شنو الا جمعناهم كيميائيا. كيميائيا حتى المواد الكيميائيه اللي عندنا راهم اباز شي حاجه طبيعيه. تمام. ولكن مخدومه، يعني عارفين شنو هي لا دوز كل حاجه، علاش كل صالحه. الا جمعنا جوج الحوايج عارفينهم انهم غادي يعني داروا البنات اللي داروا ماسكات طبيعيه ما خصوش يفوتوا مثلا جوج المقادير، مثلا جوج الحوايج يخلطوهم. شنو هما هاد لي زانغريديون، الا خلطناهم شنو هو لي ريسك ديالهم، هادو ما يكثروش منهم. ماشي زعما كل نهار ولا كل يعني جوج مرات في الاسبوع مثلا. لا هاي مرة في السيمانه، مرة في الشهر كاع الواحد كيبقى كيدغاطي ولا شي حاجه. باغ اكزومبل الحامض اللي كنشوفوه حنا بزاف الاعراض الجانبيه ديالو، واحد الحامض هو مزيان هو عنده ان فيه كيقشع، ولكن المشكل ديالو هو انه كيكحل افيك لو طون. الناس ما كيعرفوش كيديروا الماسك ما كيخرجوا للشمس. هذه معلومه مفيده جدا، فهمتي؟ دونك كيخرجوا للشمس ولا كيتعرضوا للشمس عادي، يعني هو الكونتاكت مع الشمس كيحرق، كيبقاو عادي كيحرق. دونك شحال من واحد كتجينا الكحوليه بسبب هاد لي ماسك ديال اباز ديال الحامض ولا اباز ديال القشور البنان ولا. دونك هادو يفو فير تري اتونسيون، خص الواحد ينتبه لهادشي. حتى الزيوت الطبيعيه مزيانه، ولكن حتى هي ما نخلطوهاش اكثر من الزيوت، ما كيتوالموش مع الشمس. بحال زيت ارغان الواحد ما يمشيش حتى الصباح ويخرج. المهم بالمناسبه دكتور فكرتيني، زيت ارغان بزاف البنات كيكونوا انفلونسور عندهم فالورز وداكشي وكيديروا زيت ارغان تحت من برايمر، كيديروا بحال برايمر عاد كيما كيفوق منه كيخرجوا. واش هذه مزيانه ولا دي كونساي؟ لا دي كونساي من احسن الزيوت حتى في الليل. حتى الواحد الا دارهم يديرهم في الليل وفي الصباح يغسل وجهه مزيان ودير ليكرون ديالو بالواقي الشمسي ديالو وعاد يخرج. يعني هاد المواد كيكونوا عندهم فيهم شي دي سبستانس كي سون فوتوسنسيبيليزا، يعني مع الشمس عاد كيزيد ينشط داك الخلايا ديال اللون اللي كيعطينا اللون اللي كيتقلب من بعد الكحوليه. دونك من الاحسن هادشي طبيعي مزيان الواحد يديرو افيك موديراسيون. من الاحسن من الليل ومن بعد كل وقايه من الشمس تكون مزيان لا الدار الصبح الواحد يغسل وجهه مزيان ويدير الوقايه ديالو. ميرسي بوكو دكتور، تري جونتي على هاد المعلومات اللي عطيتينا وفتي لنا الناس ديالنا اللي كيتبعونا. شكرا لك بزاف. ودابا بالنسبه ليا انا شنو كتقترحي عليا؟ الوغ بون كنا نديرو الحصه البيلين دابا. غنديرو خفيفه كاع ولا غنديرو موين؟ خفيفه. علاش؟ حيت كاينه الشمس. ديجا اول حصه عندك البيلين داكور. دونك كنبداو ديما بواحد الحصه اللي تكون باز ديال بحال اللي كتوجد البشره.
عندك كيلكو سيكاتريس هادوك اللي كنت جيت عليهم النهار الاول الا لاحظتي دكتور غنقصوا شويه لي سيكاتريس هادو محفرين وعلى لا سيكاتريس خلاص هادو اللي عندك داخله داكور. دونك لي بو حتى ما نخدموا عليهم دوك الشوكات في الحصه الجايه بالاحسن غادي نحاولوا نضيقوهم شويه زعما سي لا ميور نديرو هاد التريتمون بحال هكا نديرو حصه البيلين كتعاوننا حتى هي بحال كتهيئ البشره ديالنا وصافي الحصص الاخرين نخليهم كاملين ميكرونيزيين ماشي مشكل مع الصيف الواحد عنده داك اليومين اللي خصك تحطي راسك بزاف من الشمس صافي داكور دونك نفيك تكتب شي شويه هذيك صافي وريغابل وي هاد الساعه شي شويه لا واش صراحه انا مولفه بلا دولور شويه ولكن انا غير ما يديروش لي ديزاباغي يعني ما سمعتش ديك نكون ترونكيل هكا من طونسيست دونك الميكرونيزي ما تخلعي شويه عطي شويه مو جينيرالمون كندير الكريم انستيزيون كنصاوبها صافا ماشي شي حريق هذا جينيرالمون هذا 20% باش تكون 20% هذا الاسيد جليكوليك خفيف ماشي زعما قاصح حيت دكتور اللي كيسمع لاسيد كيتخلع تيقول صافي غيتحرق غدار جلده على حسب شحال فيه يعني كيمشيو لي كونسونطراسيون من 20% حتى 50 70% ماشي دكتور بالنسبه لهاد ليفي ديال هاد لا سيونس واش غيبان ليا سور بلاص ولا مع الوقت لا بدا هكا كيبان لك بحال بدا اومون واحد لو كو ديكلا كيبان لك واحد شويه النضاره في البشره ديالك كاين اللي كيدير هكا البيلين هذا يقبل مثلا شي حفله شي عرس كيعطيه واحد لو كو ديكلا شحال غادي يبقى دكتور غير واحد 3 مينوت كنخليوه صافي 3 دقائق 3 دقائق غادي نيوتراليزيو داك الكلاسيت هذيك حاجه بازيك بحال باش كنحيدو كيبقى شي وكنبداو البيسات اللي فيهم مع بزاف دابا كتحس شويه بالحراره دابا عاد كيزو ما كيبقاش لو برودوي عندي صافي دار لافي ديالو كنبداو البيسات ديال الحمامه باش ميوقعناش نديرو شويه الحريق شويه لا في الجبهه ديالي غير نصبر هذه ديال اش دكتور هذا باش ندير كلو الماء باش نعرف ندير وي الله شويه هاد لا كريم دكتور واش على قبل الشمس ولا لا هذه هي ابيزونت ولا سيكاتريزونت هذاك من بعد لو جيست كندير جينيرالمون من بعد لو جيست جوست بو ابيزي كنشحنو عليها ما كتبقاش واحد لا فريشور في وجهي ندير هذاك الوتر مار قبل هذاك هذا هذه كتابيزي مزيان كتهيدراتي يعني بحال بردات لي داك الحرق الخفيف اللي كان دونك ان شاء الله دابا صافي هادشي كملناه شنو لي كونساي اللي تقدر تعطيني كونساي هما ليكرون ديالك عندك ان ايكرون كنت كتبت لك
كنت ديجا قلت لي كندير فيشي ترونسبارونت، قلتي لي خليها ماشي مشكل. ان بون ايكرون توجور. الوغ الا حسيتي براسك حماريتي بزاف ولا تقشرتي بزاف، جوست اون كريم سيكاتريزون. يعني ديك لا كريم اللي كنت درتها نديرها على وجهي كامل، على وجهك كامل صامارش. دونك الا حسيتي بالحموريه ولا بالتقشر سورتو، وهاد الحموريه والتقشر كتكون لي في هاد النهار كاع 2 جور ان جور ابري لا سيونس دو بيلين. من بعد كتبقى كوم هيدراتاسيون دكتور شنو ندير؟ اون كريم هيدراتونت. هذه نيت هاد لا كريم سيكاتريزونت راها نيت هيدراتونت كيكون فيها بحال دي برودوي كويفر. وي فعلا هي دهنيه افاس دو كويفر وزنك كي ابيزير كي هيدراتير وكي سيكاتريزير. داكور 3 زون كان جينيرالمون كنخليهم سا مارش بارفي. و ليكرون بروتيكسيون سولير هي اللي مهمه بزاف، كنأكد عليها عاوتاني. ليكرون ان شابو تاع فيستيمونتير، يعني الواحد سورتو يلبس داك لي شابو اللي هكا الزرازه يكون فيهم داك لي ماي اللي كيكونوا وي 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 بحال الزرازه تماما. دونك كي بروتيج مزيان، و ايفيتي انك تخرج داك لي زور اللي كيكون فيهم الشمس انتر ميدي دو ميدي اي 15. الواحد ايفيتي كاع انه يخرج. هادشي اللي كاين. شكرا، ما تقلبش عليك. ميرسي بوكو دكتور، شكرا على الحصه المفيده اللي عطيتينا. الله يخطيك. ميرسي دكتور. صافي كيما تشوفوا انا دابا خرجت من عند الديرماتولوج، غادي نمشي لداري. كنتمنى فريمون هاد الحصه اللي وريتكم وهاد لي ديتاي اللي وريتكم والكلام كامل اللي قالت لكم الدكتور الديرماتولوج انكم طبقوا دوك النصائح، راه نصائح قيمه، واللي ما شافش الفيديو كامل يرجع يشوف لا بارتي اللي دوات فيها الدكتور، راه فريمون نصائح قيمه. كنتمنى ديروا بهم وتعرفوا بزاف د الحوايج ما كنتوش عارفينهم. كارت فيزيت ديال الطبيبه، انا راه هذا راه ماشي اشهار نهائيا، انا فقط درت واحد الحاجه، درت واحد الخطوه وبغيت نشاركها معكم وبغيتكم تستافدوا من التجربه ديالي. والناس اللي كاينين في طنجه راه هذيك كتعتبر هي ديرماتولوج المزيانه هنايا في طنجه كامله. المهم انا غادي نوريكم لا كارت فيزيت ديالها باش تعرفوا لي ديتاي. المهم ها هي الناس ديال طنجه، دكتور حساني شيماء، سعداني حساني شيماء. فوالا ها لو كونتاكت ديالها. انا اوريتكم لا كارت فيزيت باش اللي بغى يدير لها شي سكرين شوت اولا كابتور ديكرون ولا اللي بغى يصورها. المهم ها هي. نطول عليكم، راني عييت غنمشي لداري نشوف بنتي، راني خليتها غير مع باباها. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يكون فادكم، واللي ما مشاركش في القناه وكيشوفني لاول مره مرحبا بكم، الف مرحبا. وما تنساش دير لي لايك ودير اشتراك للقناه. ومرحبا بكم كاملين. والناس القدام كنبغي نقول لكم كنبغيكم بزاف وشكرا على الدعم الدائم ولي كومونتير الزوينين اللي كتخليو ليا. ومرحبا بالناس الجداد معنا. المهم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ومفيد. المهم فيديو جاي غيكون فيه واحد المفاجاه، وغنشارك معكم واحد التفصيل من تفاصيل حياتي ان شاء الله. حتى الفيديو الجاي وغادي نشوفوه. السلام عليكم.